السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى نلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. اليوم جيت نقدم معكم واحد البريوش بجوج اشكال ان شاء الله. عندنا هنايا غادي نقدم لكم المقادير وطريقه التحضير. عندنا هنايا 2 كيسان ديال الحليب دافيين، عندنا هنايا 2 كيسان ديال الدقيق، وعندنا هنا واحد الساشي ديال الخميره، واحد الساشي ديال الالزا، الخميره ديال الالزا ديال العود ديال الالزا، عندنا 2 بيضات، عندنا كاس ديال الزيت، عندنا معلقه ديال الخميره ديال الدار، وعندنا واحد القريصه ديال الملحه. غنبداو ان شاء الله. بسم الله. غادي ناخذ الكاس، غادي نعبر فيه 2 كيسان ديال الحليب. بسم الله. الحليب يكون دافي، راني دفيته. غادي ناخذ ديك الخميره، عبرتها راه معلقه. نهرس داك البيض، هنا درت غير نص ديال الساشي، ما بغيتش نديرو كامل حيت باقي غادي نكه بالحامض والزراره ان شاء الله. عندنا هنايا 2 كيسان ديال الطحين، كاس ديال العنبه، قريصه ديال الملح، كاس ديال الزيت نباتيه ديال العنبه. دابا غادي نخلط هادشي ان شاء الله هنا في هذا الخلاط، ومن بعد نتلاقاو. من بعد ما خلطته، ها هو الخليط كي كيجي. بسم الله. غنخوي في هذا الاناء. دابا غادي نخليه حتى يخمر، يضاعف الحجم ديالو، ومن بعد ان شاء الله نتلاقاو باش نوريكم كي غادي المراحل الثانيه ان شاء الله. بعد ما خمرت ليا داك الخليط ديالي، بعد ما ضاعف الحجم ديالو، سمحوا لي البنات، قبيله راه ما ذكرتش معكم سنيده، راه فيها كاس ديال العنبه ديال سنيده، راه حتى الاخير عاد زدتو، حتى بقيت كنشوف كنقول راه ناقصه شي حاجه، وسمحوا لي راه فيها كاس ديال سنيده، ها هو راه زدتو معاه في الاخر. دابا غادي نخرجوا مع هاد الهواء اللي فيها، حيت غنقسموها. بعد ما خرجت هذاك الهواء غنقسم هذا الخليط على 2. بسم الله. ناخذ شي فوطه شوف، ها هو هذا. غادي نزيدو هاد القشره ديال الحامض، وغنبقى نزيد الطحين بشويه بشويه حتى يتجمع ليا. دابا غادي نستعمل اليديه. بسم الله.
هذه صافي بارك عليها، ما غاديش نزيدها الطحين. هذا هو القوام اللي بغيت. ها هو كيفاش كيكون. ما كتكون الجاريه، ما كتكونش قاصحه. دابا هذه هي صافي بارك عليها هكا. غادي نغطيها بواحد بلاستيك غذائي وغادي نردها على جنب، ومن بعد نتلاقاو باش نوريكم العجين الاخر ان شاء الله. بعد ما غطيت هذاك النصف الاخر اللي هي العجينه، دابا غادي ندير النكهه الاخرى. غادي ندير فيها شويه ديال النافع وشويه ديال الجنجلان، غادي نزيدهم هنا. وغادي نزيد الطحين بحال الاولى، ونبقى نزيد الطحين شويه بشويه تنجمعها حتى هي بحال هذا الشكل. بسم الله. بهذا العجين راه ممكن ديروا حتى المالحين بنفس الطريقه، غير كديروا غير واحد المعلقه ديال السكر. ها هو القوام اللي تحصلت عليه دابا. صافي ما غاديش نزيد الطحين. نخلطوها مزيان صافي. وغادي نغطيها حتى هي بالبلاستيك غذائي بما خمرات ليا، وغادي نوجد فين غادي نقطعهم. من بعد ملي غتخمر ليا ونتلاقاو ان شاء الله. من بعد ما خمرت ليا العجينه الاولى هي فيها النكهه ديال الحامض، نستعمل شويه ديال الزيت. شويه ديال الزيت في يديا، غادي نخرج داك الهواء اللي فيها. بحال هكا خرج لي هذا الهواء. نتوما كي كتولي خفيفه. كنكون خديت هذا المول دهنته بالزبده، قرصهم هكايا قريصات صغيورين. غنبقى نحطهم بحال هكا في الجنب. ديما خصني ندهن يدي بالزيت. من بعد كنهز هذيك الاولى، نطلقها شويه غير شويه بحال هكا، نهز هاد الاخرى حتى هي. كناخذ شويه ديال الشكلاط، هذا غندير فيها شويه ديال المربى ديال الكونفيتير، اخرى بحال هكا غندير فيها شويه الشكلاط. كنجمع بحال هكا. بحال هكا كنحطها.
ومن بعد نتلاقاو باش نوريكم الشكل الاخر بحال هكا. وها هي دابا ملي كملتها هي كي كتجي. دابا غادي نغطيها وغادي نخليها تتخمر، ومن بعد غادي ندهنها بالصفر البيض وغادي نديرها في الفران ان شاء الله. ونتلاقاو دابا باش نوريكم الشكل الثاني ان شاء الله. ها هو الاخر. دابا غادي نخرج فيه هذا الهواء، ندهن يدي بالزيت. بعد ما وجدت الطاوه فرشتها بكاري ديال الزبده. ما كتكونش قاصحه، كتكون جاريه شويه، كتلتصق باليدين. ديما كنستعملوا بالزيت. هكا تنقرصوهم على حسب الحجم اللي بغيتي، وكنبعدو بيناتهم. انا راه كتخمر. هاد الورق الزبده اللي ما عندوش يدهن الطاوه غير بالزيت، راه ما كيلصقوش زعما. واخا كتشوفوهم زعما كجارين شويه راه ما كيلصقوش، دهني غير بالزيت صافي. اللي ما عندوش كاريط. وهادو الا بغيتي دير فيهم الشكلاط ولا كريم باتيسير ديريها. انا حيت درت بهذوك الشكلاط والكونفيتير راني ما درتوش هنا. دابا غادي هي خمرات. درت واحد صفر البيض هنايا، واحد شويه ديال الخل. غادي نحركهم مزيان هكا حتى يندمجوا، ومن بعد غادي ندهنهم هكا بشويه باش ما يتفشوش ليا. ها هي صافي. دابا غادي ندخلها للفران ان شاء الله، ومن بعد نتلاقاو. دابا هما حتى هاد الاخرين حتى هما صفر بيضه، واحد شويه ديال قطرات من الخل. غندهنها هكا مزيان. دابا غادي ندردر عليهم شويه ديال الجنجلان بحال هكا. ها هما. والاخرين غندهنهم بالصفر البيض، ما غاديش ندير عليهم الجنجلان. وباقي عندي طاوه اخرى غادي نرش عليهم شويه ديال اللوز ايفيلي. غندهنهم بشويه ديال الكونفيتير ونرش عليهم اللوز ايفيلي من الفوق ملي يطيبوا. ها هما لي بريش ديالنا، ونتلاقاو ان شاء الله في الشكل النهائي ان شاء الله. وها هما لي بريوش ديالنا بعد ما وجدناهم وطيبناهم. ها هما هادو زوقتهم بشويه ديال اللوز ايفيلي، دهنتهم بشويه ديال الناباج ولا الكونفيتير، المهم اللي كان باش كتدهنيهم. ها هما وراه خفاف. نوريكم من الداخل كي جاو، راه قطنيين من الداخل. ها هما. وكنتمنى تجربوا من وليداتكم. ها هما الاخرين على شكل الشهده، زوقتهم هكا بشويه ديال الشكلاط فيرميسيل وشي ديال اللوز ايفيلي. نتوما نقطع معكم وحده
شوفوا كي كتجي من الداخل. ها هما هانتوما راه كتجي خفيفه الكونفيتير فيها. ها هو وكيجيو بنان وزوينين وخفيفه. ها وبصحتكم، وكنتمنى تدعموني بلايك ديالكم، وشكرا لكم بزاف.